تونسي مقيم بالخارج أو سائح أجنبي، مرحبا بك في تونس. باش تكون رحلتك إلى البلاد التونسية أكثر سلاسة من حيث الإجراءات الديوانية، باش تربح أكثر وقت وأكثر راحة بال، Smart Traveler، l'application mobile الجديدة متاع الديوانة التونسية، تمكنك باش تتعرف على كل المعلومات اللي تهم الإجراءات والخدمات الديوانية، وأيضا كل الامتيازات الممنوحة للمسافرين كيف ما السياح والجالية التونسية المقيمة بالخارج. Smart Traveler تقدم لك نصائح وتوصيات من أجل تسهيل مرورك عبر الديوانة التونسية بدون مشاكل وفي أحسن الظروف. المسافر الذكي يساعدك في كل ما يتعلق بالدخول والإقامة ومغادرة البلاد التونسية، الأغراض الشخصية، ال devises، الكرهبة، وكل ما يخص الأشياء اللي باش تجيبها معاك. التوانسة المقيمين بالخارج يلقاو في l'application هذه كل ما يخص الامتيازات اللي منحها لهم القانون وشروط الانتفاع بها، وكذلك الوثائق المطلوبة. تلقاو فيها زاده les coordonnées نتاع كل نقاط العبور، الاجراءات، الانظمة الخاصة كما سيارات المعاقين وغيرها. الاداء على العربات خدمة جديدة في Smart Traveler، تمكنك باش تعرف قداش تخلص ديوان على كرهبتك قبل ما تجيبها وقبل ما تشريها. وبالتطبيقه هذه زاده، وين كنت موجود، في دارك، على متن الباخرة او بالمعابر الحدوديه، تنجم تسجل كرهبتك وانت جاي لتونس. باش تاخذ diptyque، تبع الخطوات التاليه: عمر ال formulaire على Smart Traveler. بعد ما تعمل confirmation للمعلومات اللي دخلتهم، يظهر ال QR code على l'écran. تسجل le QR code في تليفونك باش تستعمله ويقعد صالح في كل عبور اذا ما بدلتش passeport ك ولا كرهبتك. قدموا مع الوثائق المطلوبة لاعوان الديوانه على الباخرة وتحصل على رخصه جولان السيارة قبل ما توصل الميناء. وفي تونس وبكامل تراب الجمهورية، ومن خلال خدمة تحديد الموقع الجغرافي، Smart Traveler تمدك بقائمة أقرب مكاتب الديوانة الحدودية والجهوية بالنسبة لموقعك. Smart Traveler تنجموا تيليشارجيوها على smartphone متاعكم من Apple Store ولا Play Store مجانا. يكفي باش تسكاني QR code باش تلقى روحك في الصفحة متاع l'application. Smart Traveler، مرحبا بك في تونس.